السلام عليكم اخواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ الصحه لاباس؟ مزيانين؟ كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله تبارك الله. ما شاء الله علينا وعلى الأمة سيدنا محمد، اللهم بارك، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك إن شاء الله يا ربي. عندي واحد الوصفه خصني نوريها لخواتي باذن الله. عندي الوصفه ان شاء الله المراحل ديالنا المهبل. عندي باش كتزول ان شاء الله يا ربي، كتزول لنا ديك العط اللي كنا نتاحيت العط، كتزول لنا ولا العط ولا الحرف ولا كروحي واش كيقولوه، المراه حامله كتجي لها، المراه عاديه كيجي لها، البنت بدا كيجي هذيك العط باش كيحيدنا ديك اللي كيهود كيكون يقي العاط ولا كيعمل ريحه خايبه. كيعالج هذيك، كيعالج ديك العاط، يعرف ديك الريحه خايبه ما كتبقاش يدهود، تقي ديك الريحه. راه مزيان بزاف والله العظيم. وكيجمع المهبل ديالنا، كيجمعو كيبقاش ديك المرخ اللحم مرخيه، كيجمع. راها مزيانه بزاف د الوصفه، تابعوها ان شاء الله وردوا عليا الخبر، ما يكون غير الخير ان شاء الله. هيا شوفوا اللي عندي الرمان، ها هو الرمان. عندي الخزامه، عندي منصانيه، عندي الشيح. كنشبرو هادي، كنقي معلقه كبيره ديال الشيح، معلقه كبيره د الخزامه، معلقه كبيره البابونش ولا منصانيه، وكنشبرو هادو كنعملوهم هيدا في الكاسويله ديالنا، وكنخلوها طيب ديك 4 ساعات. ملي كتغلي وطيب ديك 4 ساعات كنجيبوها، كان نخلوها تبرد شويش باش نقدروا نتوضاو بها، وكنجيبوها نصفوها ونعملوها. انا ها هي طيبتها في الكاسويله. عملت معلقه كبيره، ها هي د الخزامه معلقه كبيره، عملت معلقه كبيره البابونش ولا منصانيه، معلقه كبيره د الشيح، ها هي الرمان كنشبر مهيدايا وكنسرعم، كنقيش بزاف، ها هي. وكنبقاو نتوضاو به يوميا، نص صباح نوضو نتوضاو به. كنصفوها كنشبروها، بسم الله على بركه الله. كنشبرها، انا نوريها لكم، ها هي. بسم الله. كنصفوها، بسم الله. ها هي كنقوها في القرعه الدجاج، هانتينا كنصفوها، بسم الله. كنعملوها في القرعه هكذا، كنخوي النص ونتوضا به اليوم، والنص كنخليه نغدا ان شاء الله. كنقيه في النبيره، كنجيب دوعه وكندفيه، ندفيه غاش باش نقدر نتوضا به. نقولوا بسم الله واعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في الدوتشا ولا في هذيك ما تقولش بسم الله، ما تكون تخويه قول بسم الله. ها هو كنتوضاو به، والله ما يخلينا فينا حتى حاجه باذن الله، باذن الله السميع العليم. ما غادي يبقى فينا والو. طلبوا الله خير، الله لا يحشمنا لا بين يديه ولا بين خلقه. هذا ان شاء الله ندوبوه حتى ما يبقاش فيك العط، ماشي تقيه يومين ونهار وتسمح فيه، حتى ما يبقاش فيك العط، ما يبقاش فيك العط. ساعه وقف باذن الله. عاود بدا العط وديك شي عاودو، ما غنخسروا والو. جيب ما هذيك الخزامه، جيب كثيره، وجيب منصانيه، جيب الشيح، الرمان جمع ويبس،
وخضر عمل خضر، كان يابس عمل يابس، وكيتباع في المعشبات ونعدلوه وما يكون غير الخير ان شاء الله. راه ربي الحبيب ما يحشمناش، قال لك سبب يا عبدي وانا نعينك، تي السبب والنيه في الله. نقولوا بسم الله ونعدلوا الحاجه ان شاء الله. راه دا العشوب هذا كانوا دا مش بداو ينتهوا، كان ماشا تبدا تموت داليها غير على فارماسيا والطبيب صافي. هاد العشوب كنا نسيناهم، وحنا العشوب بهم تربينا بهم كبرنا بهم. الحمد لله والشكر لله، ربي الحبيب عطانا هذا الخير، نشكر الله، نحمد الله ونشكره حميدا شاكرا. الحمد ربي العالمين، الحمد لله. راه كل شيء الحمد لله. هذيك الدواء معدل بالعشوب، والدواء د فارماسيا سير وتشوف تجبرت وما تجبر، جرب هذا من الله. سبحانك يا جليل، ربي الحبيب عطينا كل شيء معدل بالعشوب. ايوا خواتي، كنشكر خواتي المغاربه داخل الوطن خارج الوطن، من طنجه الى القويره، كنشكر الجزائر، كنشكر تونس، ليبيا، مصر، السعوديه، الدول العرب، فيما كانوا خواتي كنقدم لهم الشكر وشكرا لرب العالمين. وشكرا خواتي اللي كيبقوا ديك التعاليق مزيونين، كنشكرهم. وكنشكر خواتي من فرنسا، من بلجيكا، من اسبانيا، من الدول العرب، فيما كانوا خواتي. شكرا لهم اللي كيبقوا ديك التعليقات مزيونين، والكلام د الخير، الكلام د الخير حتى الملائكه كيسجلوا كلام د الشر، كيسجل كلشي كيتسجل. وسعدته عطاه الله قلبه طيب وقلبه مزيان، يبغي الخير من اي واحد، هذاك ماشي للجنه بعينه محلولين ان شاء الله يا ربي. ونطلبوا الله خير من الجنه، غنمشيو بالعمل د ربي العالمين، ماشي بالعمل ديالنا، بالرحمه د الله. ونطلبوا الله خير، ربي ما يحشمناش لا بين يديه ولا بين خلقه، وربي عطانا من فضله هذا الخير. نطلبوا الله خير، الله لا يحشمنا لا بين يديه ولا بين خلقه. وشكرا خواتي اللي كيتابعوني، وخواتي جدادي مرحبا بهم، والقدامين مرحبا بهم. هذاك رجعنا وخوتي كاملين ومرحبا بكم. عملوا لي الجرس وعملوا لي اللايك، وشكرا خواتي، شكرا والله. الا ما كندخل نشوف التعليقات كنفرح، ما كيقولوا خواتي كيجبروا على ديك الحاجه كنفرح، كنقول الحمد لله يا ربي، الحمد لله. كل شيء في سبيل الله، كل شيء في سبيل رب العالمين. انا كنوريكم في سبيل الله، وانتم كتعملوا ديك الشيء في سبيل الله، وتدخلوا في سبيل الله. راه حنا خوت مع بعضنا ان شاء الله يا ربي. والله لا يحشمنا لا بين يديه ولا بين خلقه. وبسلامه اخواتي، وما تبخلوش عليها، ها هي عدلوها والله العظيم الا مزيانه، وردوا عليا الخبر، وما يكون غير الخير. واسمحوا لي، وانا الله يسامح، وبسلامه.